من فترة كده كنا عملنا فيديو عن أفضل 5 قنوات أجنبية لتعليم الإنجليزية اللي تقدر تتابعهم، وكانت من ترشيحاتي أنا الشخصية. وفي نهاية الفيديو طلبت منكم إن انتوا تكتبوا في الكومنتس القنوات اللي انتوا بتتابعوها وحاسين إنها ممكن تفيد الناس، بحيث ده يبقى مرجع للناس. فحبيت إن أنا أعمل جزء تاني من الفيديو وأدور أكتر في الترشيحات اللي الناس رشحتها، وأنا عديت على الكومنتس كلها وانتقيت منها بعض الترشيحات، وابتديت إن أنا أخش أدرسها وأشوف الناس دي بتقول إيه وبتتكلم في إيه، أو القنوات دي جيدة لدرجة إيه. هتشوف الانترو وهتجيلي مرة تانية نتكلم في القنوات. ويا مساء الفل everybody، معاكم عمر عبد الرحيم. اهلا وسهلا بيكم يا شباب ويا بنات في فيديو جديد. من غير دخول في تفاصيل هنبدا على طول. اول قناه هي قناه AJ Hogue، هي ترشيح اشرف شريف لما ساب لنا الكومنت بتاعه قال don't forget AJ Hogue. الراجل ده عنده حق جدا. AJ Hogue علامه من علامات اللغه بشكل عام، ومن اكتر الناس اصحاب النظريات في التعليم، خاصه هنا بتكلم في تعليم الانجليزيه، وهو متخصص قوي في حته الاكشن فوكاب او الاكشن فوكابيلاري، ان هو يربط لك الكلمه بحركه من جسمك انت تعملها علشان خاطر تساعدك تحفظها كمان بالماسل ميموري او الذاكره العضليه. فده بيساعد اكتر ان انت ما تنساش الكلمه دي، لان كل ما هتذكر الكلمه دي هتفتكر الحركه العضليه اللي انت عملتها. بس انا لما شفت الشانل بتاعته حسيت اكتر ان هو هيبقى مفيد بزياده شويه للناس المتوسطين فما فوق، لان الراجل بيتكلم بسرعه شويه، الكلمات اللي بيذكرها او بيستخدمها مش في منتهى السهوله، يعني لا، يعني محتاجه شويه جهد برضو. وبرضو مش كل الناس هتكون مهتمه بحته الاكشن فوكابيلاري، او ان انت تحفظ الكلام باكشن معينه تعملها بجسمك، لان الموضوع هيبقى صعب شويه في المحادثه. يعني انت تخيل بتتكلم كده مع واحد وتقول له ثواني معلش اعمل الحركه بتاعت الكلمه دي. هل ده معناه ان الراجل وحش؟ لا خالص، الراجل ده يعتبر عالم في اللغه الانجليزيه. هنخش في تاني تشانل مرشحه معانا النهارده، وهي تشانل ريل لايف انجلش. ريل لايف انجلش دي ترشيح عبد الله. الحقيقه ان عبد الله لما رشح لنا القناه دي قال لنا جزاك الله خيرا، احب ارشح قناه ريل لايف انجلش is really helpful. فلما دخلت شفت التشانل لقيتها فعلا زي ما عبد الله قال it's really helpful. قناة جميلة جدا وكلامهم بطيء، سهل جدا تفهمهم حتى لو انت مبتدئ وما عندكش vocabulary او ما عندكش حتى كلمات كتيرة، سهل جدا انك تفهمهم. كمان ممكن تعتمد عليها بشكل يومي، انك تاخد منها vocabulary وتاخد منها grammar وكل مشتقات اللغة، وكمان تركيبات جمل. ففايدتك من الشانل دي هتكون كبيرة. ثالث قناة معانا النهاردة اللي هي POC English، او ممكن تقول عليها POC English. هي من ترشيح يوزر، ارقام كتيره كده وحروف كتيره، الحقيقه مش اسمه مش واضح يعني، ولكن الراجل رشح لنا الشانل دي، فدي من ضمن الشانلز اللي انا شفتها. والحقيقه انا اتفاجئت جدا بالايفكت بتاعها، واتفاجئت انها قناه كبيره وانا ما كنتش اعرف عنها الحقيقه قبل كده. فلما بصيت على الشانل دي لقيتها فعلا مفيده. الراجل بيتكلم ببطء، الراجل بيتكلم باسلوب واضح، وطريقته دايما اكتف، هيشدك تفضل تتفرج عليه وتفضل ان انت تتعلم منه، وصوته واضح جدا. وانا في كل الفيديوز اللي انا بصيت عليها في الشانل دي ما حسيتش بملل معاه خالص، فاوعدك ان انت هتتبسط جدا مع الشانل دي. رابع ترشيح معانا النهارده اللي هو كوفي بريك انجلش. كوفي بريك انجلش، القناه دي من ترشيح هاي فايف 8881، بيرشح لنا وبيقول ممتازه في كذا لغه مش بس الانجليش. فلما دخلت شفت الشانل، الحقيقه الشانل صغيره، يعني هي الشانل فاجئتني جدا انها شانل لسه صغيره، لسه مش ناس كتير يعرفوها، بس بجد من اكتر الشانلز اللي فاجئتني بحياتي في الكونتنت بتاعها. 2 قاعدين بيتكلموا في حاجه زي بودكاست، الصوت نقي جدا، النطق واضح جدا، الصوره كويسه. مش هتهتم قوي بالصوره لانك غالبا هتسمع الشانل دي اكتر ما انت تتفرج عليها، وممتازه جدا للناس كمان اللي عايزين يطوروا من مهاره الاستماع بتاعتهم، لان الصوت زي ما قلت لك نقي، النطق واضح جدا، بيتكلموا ببطء، وكل حاجه هتلاقيها مجهزه ليك تماما للاستماع، وهتديك تجربه كده شبه تجربه استماع للكتب المقروءه او الكتب المسموعه. متاسف. دي ترشيحات الناس اللي انا انتقيتها من الكومنتس، وانا اتكلمت عن كل ترشيح فيهم وايه المميزات اللي انا شفتها. طبعا مش كل حاجه هتتماشى مع كل الناس، عشان كده ذكرت لك اكتر من اوبشن، وطبعا هتلاقي اللينكس القنوات دي كلها موجوده في الديسكريبشن. دلوقتي الناس كلها رشحت حاجات، انا بقى بما اني صاحب الشانل بقى انا حق ارشح واحده، يعني متهيألي ده حقي. صح. احب ارشح لكم النهارده، وهي اخر قناه معانا، اللي هي VOA English. هي قناه كده هتعجب قوي الناس اللي بيحبوا يتعلموا الفورمال انجلش. مش بتكلم على البيزنس انجلش، لا، بتكلم على الفورمال انجلش. بخصوص البيزنس انجلش بقى، يعني مش عايز اقول لك طبعا ان انا عندي كورس، ولا ان انا هحط كورس خاص بالبيزنس انجلش، ولا ان انا هحط اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو، لا خالص، مش هتكلم عن الموضوع ده، ولا ان هو كورس مثلا هيفيدك تعلم من نفسك في البيزنس انجلش، مش هجيب لك سيره الناحيه دي خالص. هي قناه كده
هتعجب قوي الناس اللي بيحبوا يتعلموا الفورمال انجلش. مش بتكلم على البيزنس انجلش، لا بتكلم على الفورمال انجلش اللي هو ما فيهوش سلانج او ما فيهوش لغه تقدر تتكلم بيها في الشارع او مع اصحابك او مع اهلك، اللي هو عادي الناس هتفهمها، ملهاش بحاجه. اللغه ما بتتكتبش في كتاب، ما بيتكتبش بيها مقاله مثلا في جورنال وما الى اخره. هتعجب قوي الناس اللي عايزين يتعلموا فورمال انجلش، كلامها واضح، بيتكلموا ببطء، بيعلمك انجلش عن طريق الاخبار، ان هو بيلقي عليك الاخبار بطريقه سلسه، بطريقه بطيئه، بطريقه مفهومه، بنطق كويس وبنطق واضح، فتقدر تتعلم منها بشكل يومي. هتاخد منها تعبيرات وتاخد منها فوكابيلاري وتاخد منها نطق وكل حاجه. زي ما ذكرت لك كده، كل اللينكس وكل الروابط بتاعت الشانلز اللي احنا اتكلمنا فيها النهارده هتلاقيها موجوده في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده. واتمنى الفيديو ده يكون جزء من نجاحك ان شاء الله في مرحله الانجليش بتاعتك والرحله بتاعت الانجليش بتاعك. ولو عندك انت تشانلز حابب برضو ترشحها للناس، خلينا نخلي الكومنتس في الفيديو ده يعتبر برضو مرجع للناس اللي حابه انها تطور من الانجليش بتاعهم. فلو انت بتتابع تشانل غير اللي احنا اتكلمنا فيها، يا ريت برضو تسيبها لنا في الكومنتس، وجزاك الله خير على كده. مش عايزين ننسى اخواتنا وننسى ندعي لهم، يا ريت ندعي لهم يا جماعه كل يوم، لان الناس فعلا محتاجه ده. ويا رب تكونوا استفدتوا النهارده او اتبسطتوا. وثانك يو سو ماتش فور واتشنج، واشوفك ان شاء الله الفيديو الجاي.